صباح الخير. alors اليوم باش نخدموا على les achats et les ventes, la comptabilisation نتاعهم et la facturation. باهي تعرفوا déjà اللي la facture هي c'est la pièce justificative اللي تمكن le comptable انه يقيد l'opération نتاع الشريان ولا البيعان نتاع السلعة. Alors la facture c'est le document qui justifie cette opération واللي فيها un ensemble de données اللي يخليونا نعرفوا كيفاش نخدموها cette facture ou en plus et le plus important كيفاش on va la comptabiliser au niveau du journal que ce soit عند l'acheteur وإلا عند le vendeur. Donc شنو ما الحاجات ولا les éléments اللي نجمو نلقاوهم sur une facture. Alors principalement باش نلقاو اسم الشركة اللي بعثت الفاتورة، اسم الكليون اللي باش يتلقى الفاتورة، باش نلقاو لا دات، باش نلقاو كيف le cachet et la signature de l'entreprise qui a envoyé cette facture، وباش نلقاو ensuite معناتها les éléments اللي احنا حاجتنا بيهم les plus importants اللي هما سوم السلعة، ينجموا يعطيوه لنا en prix unitaire ويعطيونا la quantité اللي احنا باش نشريوها ولا باش نبيعوها et donc il faut multiplier le prix par la quantité pour trouver ce qu'on appelle le montant brut. Le montant brut اللي هو يمثل المبلغ الخام اللي مازال ما صارش عليه حتى تغيير. Donc c'est le prix qui est affiché initialement par le vendeur. ومن بعد نجمو نلقاو d'autres éléments sur cette facture اللي هما يا اما باش يزيدوا في الفالور نتاع المونطون بروت والا باش ينقصوا من المونطون نتاع الفالور بروت باش نلقاو في الاخر سكون ابل لو نت ا بايي، معناتها قداش لاشتور يلزمو يخلص في الاخر بالكل. باهي alors les factures هما نوعين. Donc فما سكون ابل les factures ordinaires والا les factures de base والا يتسميو زاده les factures de droit. Donc les factures ordinaires هذوما شنوما؟ وهي c'est la première facture اللي باش يبعثها le vendeur للاشتور، يعني حسب المفاهمة الأولانية، حسب السلعة اللي تفهمنا عليها، حسب لو كان ثم فيها تخفيضات، لو كان فيها دي تاكس. دونك هذيك هي المفاهمة الأولى اللي تفهمنا فيها. دونك هذيك تسمى لا فاكتور دو باز وإلا لا فاكتور أوردينير. كيما زاده ينجم بعد ما تفهمنا المفاهمة الأولى وبعث لي الفوندور لا فاكتور اوردينير ينجم يصير تغيير. دونك ينجم يصير تبديل في المفاهمة الأولى، كو سو سوا بعد ما هو باع لي سلعة نطلب منه أنا باش يطيح لي شوية في السوم على خاطر السلعة اللي بعثها لي مثلا ما هيش مطابقة وما هيش كونفورم للسلعة اللي أنا طلبتها. كيما نجم احنا نتفاهموا على ديلي دو بايمون ومن بعد نقولوا لا هاني باش نعطيك او كونتون، دونك ينجم يخفض لي في السوم زاده والا دونك اي اوتر شانجمون والا سلعه ما عجبتنيش باش نرجعها. دونك هذوكم الكلهم يلزم زاده فيهم ان جوستيفيكاتيف. الجوستيفيكاتيف الثاني هذايا يلزم الفوندور كيما بعث لي الورقه الاولى اللي هي لا فاكتور اوردينير يلزم يبعث لي ورقه اخرى باش يقول لي فيها ها والتبديل اللي باش يصير على المفاهمه الاولى. الورقه الثانيه اللي باش يبعثها لي هذيك اسمها لا فاكتور دافوار. دونك لي فاكتور نوعين، فما لوردينير اللي هي اول مره يبعثها لي الفورنيسور، الفاكتور دافوار باش تتبعث وقت اللي تبدا ثم اي تغيير باش يصير على المفاهمه الاولانيه. باهي دونك هذاك علاش باش نحكي في الفيديو هذه على لي فاكتور اوردينير ومن بعد في الفيديو سويفونت جو في بارلي على لي فاكتور دافوار. داكوغ؟ باهي alors pour parler des factures ordinaires, donc كلكم تعرفوا توا اللي اي فاتوره راهي باش تبدا بان مونطون بروت كيما قلنا قبيله اللي هو سي لو بري لو بروميير بري كي est affiché par le vendeur. باهي alors شنو هو توا اللي نجم يصير في الفاتوره هذه واللي هو يمكن باش يغير لو مونطون بروت؟ alors اول حاجه نجم تعرضنا هما ساعة حاجتين ينجموا يبدلوا لا فاكتور المونطون بروت نتاع الفاكتور اوردينير، يا اما حاجات باش ينقصوا في الفالور دو مونطون بروت والا حاجات باش يزيدوا في المونطون بروت. الحاجات اللي باش ينقصوا في المونطون بروت هما يتسموا التخفيضات اللي هما on les appelle les réductions. باهي هل لي ريدكسيون هما نوعين برينسيبالمون. فما سكون ابل لي ريدكسيون كوميرسيال واللي هي عندها علاقة بالسلعة que ce soit quantité, que ce soit qualité. Donc كل ما نقولوا réduction commerciale يعني عندها علاقة يا إما بالنوعية متاع السلعة يا إما بالكمية متاع السلعة. الريدكسيون الثانية هي ce qu'on appelle la réduction financière. Donc la réduction financière هي c'est une réduction وإلا تخفيض يصير على خاطر باش يصير تبديل au niveau du délai du paiement. Donc عندها علاقة بكيفاش أنا باش نخلص. باهي نبدأ بأول
type de réduction اللي هما les réductions commerciales. Alors les réductions commerciales هما 3 أنواع. فما les rabais, فما les remises ou فما les ristournes. Alors les 3 réductions هذوما même si les appellations نتاعهم ماهمش كيف اما راهو le traitement comptable نتاعهم يصير de la même manière. باهي اللي هي باش نشوفوها من بعد bien sûr. باهي alors نبداو بالريدكسيون الاولانيه. وقتاش التخفيض نسميوه غابي؟ التخفيض نسميوه غابي وقت اللي عنده علاقه بالنوعيه نتاع السلعه. donc que ce soit un défaut de qualité, que ce soit un défaut de conformité, que ce soit على خاطر اللي باش يبيع لي دي برودوي اللي هما ديمودي. دونك هذم الكلهم سو سون دي ريزون يخليوني نجم انا نطلب من عند الفورنيسور نتاعي انه طيح لي في السوم نتاع السلعه. اذا كان وافق هو وعطاني التخفيض هذاك يتسمى غابي، يعني عنده علاقه بنوعيه السلعه. alors الريدكسيون كوميرسيال الثانيه هي لا ريميز. دونك لا ريميز وقتاش التخفيض يتسمى ريميز؟ دونك يتسمى ريميز وقت اللي باش يخفض لي في سوم السلعه على خاطرني باش نشري كونتيتي كبيره. دونك اون بارل دو ريميز وقت اللي نبدا نحكي على لا كونتيتي دو لا مارشانديز. باهي dernière réduction commerciale اللي هما les ristournes. donc les ristournes يتعطاو généralement وقت اللي انا اك الكليون هذاك اللي قاعد نتعامل معاه توا سي ان كليون فيديل. اش معناتها كليون فيديل؟ يعني قاعد يشري من عندي بصفه منتظمه ولا قاعد يشري من عندي في دي كونتيتي كبار. alors généralement الفرق ما بين الغميز والريستورن، الغميز تتعطى في اوبيراسيون بونكتويل، يعني شريت مره طيح لي في السوم خاطر شريت برشا سلعه. اما بالنسبه للريستورن راهو سي اون اكومولاسيون دون لو طون، يعني نقولوا كليون فيديل يعني في عام كامل قداش شري من عندي، اخر العام كي نلقاه شري من عندي كونتيتي كبيره انا نجم نطيح له في السوم على الكونتيتي اللي شريها دون مانيير انويل والا على 6 اشهر. دونك انت والبيريود اللي حددها اي باش يعطيني تخفيض على كل الكونتيتي هذيك. D'accord? Donc, le ristourne, généralement, t'attends à la fin d'une période. Ben, alors, tawa, في الكونتابيليزاسيون. دونك شنو توا اللي لازمكم تعرفوا واللي هما دي ريمارك اللي هما تري امبورطونت واللي باش يخليوكم تنجموا تخدموا اون فاكتور بالصحيح. باهي اول حاجه اذا كان هو باش يعطيني اون ريدكسيون كوميرسيال 5% 2% دونك اي تو دو ريدكسيون، راهو اك الريدكسيون هذيك باش نخدموها من الاول على المونطون بروت. هذايا اذا كان عطاني اون ريدكسيون. باهي تنجموا توا سور اون ميم فاكتور تلقاو بلوزيور ريدكسيون كوميرسيال. مثلا تلقى في نفس الفاتور عطاني غابي وعطاني ريميس. الوغ لو كالكول نتاع لي ريدكسيون كوميرسيال كي يبداو برشا سور اون ميم فاكتور راهم يصيروا سكون ابل اون كاسكاد. الوغ شمعناتها اون كاسكاد؟ هايكا اون كاسكاد يعني ما نجيش انا نجمع لي تو نتاع الريدكسيون ونحيهم فرد ضربه من المونطون بروت، راهو سي فو. القانون يقول راني يلزمني نخدم الريدكسيون الاولانيه، بعد ما نخدم الريدكسيون الاولانيه نطرحها من المونطون بروت، المونطون اللي باش نلقاه هذاك اللي نسميوه لو نيت كوميرسيال. كي تبدا عندي اون دوزيام ريدكسيون راني باش نخدمها على النيت كوميرسيال، يعني ما نرجعش نخدمها على المونطون بروت. وتنشوفوا هذايا من بعد سور دي زيكزامبل. دونك هذيا لا بروميير ريمارك اللي هي تري امبورطونت. به لا ريمارك الثانيه ماتنون، دونك كيما قلت لكم دونك في الفاتوره ثم برشا تسميات لازمكم تتعودوا عليهم. المونطون بروت قلنا هو سوم السلعه قبل ما يصير فيه اي تغيير. اذا كان نحي من المونطون بروت اون ريدكسيون كوميرسيال، المونطون اللي باش نلقاوه راهو هذاك يسمى لو نيت كوميرسيال. به نجم sur la même facture دونك نلقى plusieurs نت كوميرسيو، نلقى نت كوميرسيال 1 نت كوميرسيال 2. انت وقداش عندك من ريدكسيون كوميرسيال sur une même facture. باهي الوغ توا في الكونتابيليزاسيون في الجورنال كي نجي باش نقيد اوبيراسيون وباش نقيد اون فاكتور اللي فيها اون ريدكسيون كوميرسيال وجاتني من الاول، خاطر انا توا قاعده نحكي على لي فاكتور اوردينير اللي جاو من الاول. إذا كان الريدكسيون كوميرسيال فيغور سور اون فاكتور اوردينير رانا في الجورنال ما نشوفوهاش الريدكسيون هذيك. اش معناتها ما نشوفوهاش؟ يعني كي نجي باش نقيد لاشا نتاعي ولا الفونت نتاعي ديما نقيدهم ديريكتومون باخر نت كوميرسيال.
يعني ما نقولش راني شريت السلعه ب 10 ملايين هذا نحكي لكم في الجورنال رواه، ما نقولش راني خديت سلعه ب 10 ملايين وطيح لي 500 دينار دونك شريتها ب 9 ملايين و500. ديريكتومون نقول راهو لاشا نتاعي صار ب 9 ملايين و500. نعاود راهي الحكايه هذه الني فالابل كو وقت اللي لا ريدكسيون كوميرسيال تبدا جاتني من الاول في الفاكتور اوردينير. هذا سي تري امبورطون. باهي الغومارك اللي من بعد توا واللي هي اللي اوسي تري امبورطونت، وقت اللي انا في نفس الفاتوره واللي هو سي لو كا دون لا بلوبار دي كا، وقت اللي يعطيني من بعد دي تاكس. شفنا في لي فيديو بريسيدونت اللي فما بليزيور تاكس نجمو نلقاوهم سور اون فاكتور. حكينا على التي في ا، حكينا على الفوديك، حكينا على الدروا دو كونسوماسيون، دونك اللي هما سي لي تاكس سور لو شيفر دافير. مانيش نحكي على التامبر فيسكال خاطر هذاك يتزاد في الاخر هكاك معناتها على فان دو لا فاكتور من غير حتى تبديل. الوغ اذا كان ثم دي تاكس راهو ديما لي تاكس ما نبداو نخدمو فيهم الا ما نحيو التخفيضات الكل اللي باش يجيوني على الفاتوره. عايشكم سي تري امبورطون. عمري ما نحط التي في ا باغ اكزومبل ونخدم التي في ا على المونطون بروت ومن بعد نعمل ريدكسيون غابي ولا ريميز ولا ريستورن. راني ديما نبدا بالغابي ريميز ريستورن ومن بعد ما نلقى لو نت كوميرسيال الاخراني هذاك هو اللي باش نبدا نخدم عليه في لي تاكس. Très bien. Alors, je vais commencer par un premier exemple. Donc, on suppose qu'une entreprise envoie ou elle reçoit une facture. Alors, لهنا ساعة قبل ما نتعدى فما remarque très importante. راهو الفاتورة عمره ما الكليان هو اللي يخدمها ولا يبعثها. راهو ديما celui qui envoie la facture c'est le vendeur, le fournisseur. ديما le vendeur هو اللي يخدم الفاتورة ويبعثها للاشتر. دونك هو en tant que vendeur على اساس الفاتورة هذيك باش يقيد الفونت نتاعو، والاشتر على اساس الفاتورة اللي باش يتلقاها هو باش يقيد لاشا نتاعو. يعني لا فاكتور اللي اونيك واحدة برك نفس الفورم هي بتكون موجودة عند لاشتور وعند الفوندور، اما سولون اسكو انا الفوندور ولا لاشتور التقييد باش يكون ديفيرون، اما هي لا فاكتور elle est la même. باهي Alors, on vous donne cette facture, donc femme des quantités, femme à prix unitaire, فيها réduction, c'est une remise ب 10%. Donc, هذه la facture, هايكا. Donc, c'est une entreprise qui est en train de vendre des meubles, donc il y a quelle quantité, il y a quel prix unitaire, etc. Alors, comment on va établir cette facture? On va suivre les remarques que nous tout à l'heure. Donc, je vais commencer par le montant brut. On a multiplié le prix par la quantité. C'est tant mieux. Alors, عندي في الفاتورة هذه TVA وعندي ريدكسيون اللي هي ريدكسيون كوميرسيال. دونك كيما تشوفوا قاعدين تشوفوا في الفاتورة هذية، دونك بديت بالغميز نحيت 10% من 375 يجيو 37.5. دونك سي اون غميز دونك باش نعمل موان، دونك 375 إلا 37.5 باش نلقى 337.5 وهذاك اسمه لو نت كوميرسيال. بعد ما نحيت التخفيضات توا نتعدى للي تاكس. دونك في الكام تاعنا عندنا اون تي في ا دو 19%. دونك التي في ا هذه اللي هي 0.19 راني انا باش نضربها في 337.5 ومانيش باش نضربها في المونطون بروت. الوغ بعد ما نلقى التي في ا راهي تتزاد في الفاتوره على خاطرها تاكس. دونك لو نت ا بيي باش يكون لا سوم اللي هو 401.62. باهي دونك بعد ما on a établi cette facture توا باش نتعداو للتقييد نتاعها في الجورنال. alors si je suppose اللي هو c'est un achat de marchandises bon خاطر ينجم يكون matière première ينجم يكون une immobilisation mais الكل ça se traite de la même manière. donc بالنسبه للاشتور لو كان السيد هذايا اللي نحكيو عليه توا هو جاتو لا فاكتور، دونك بالنسبه لينا باش يقيد achat de marchandises. La TVA كما قلنا في الفيديو اللي قبل c'est un état taxe sur le chiffre d'affaires déductible خاطر هو باش يخلصها. et si je vais payer à crédit donc je vais utiliser في الكريدي نتاعي le compte fournisseur d'exploitation. باهي les valeurs تاو. alors مادام الفاتوره اللي قدامي هذيا جاتني فيها une réduction دونك من الاول جات لا réduction من المفاهمه الاولى. دونك نجي باش نقيد لاشا نتاعي راني باش نقيدو بالنت كوميرسيال. دونك هاوكا قيدت لاشا ب 337.5. التي في اي كظاهره الفالور نتاعها 64.125 اي لا ديت نتاع الفورنيسور يعني قداش يسالني الفورنيسور هو سي لو نت ا بيي اللي هو موجود لهنا 401.62.
D'accord? Alors, بالنسبة للفندeur, c'est exactement la même chose, mais ce sont des écritures réciproques. Donc, أنا إذا كان الشركة هي تصنع فيهم les produits هذوما, donc أنا باش نقيدهم في compte vente de produits finis, هاكا 701. La TVA collectée fait état taxe sur le chiffre d'affaires collecté. Si c'est une vente à crédit, donc je vais débiter le compte client. Ben, tawa les montants. Alors, بالنسبة للvente de marchandises, كيما بالنسبة للachat, donc قيدناه avec le dernier net commercial اللي هو le net الأولاني اللي هو 337.5. La TVA, c'est la même valeur et le client نسالوه le montant هذايا اللي هو 401.62. Donc عايشكم, j'insiste, اللي إذا كان لا ريدكسيون كوميرسيال كيما قلنا في الكا هذايا جاتني من الاول في الفاتوره الاولانيه في الفاكتور اوردينير, رانا كيما لاحظتوا لهنا في الجورنال ما عندي حتى تخاص غيان نو بروف اللي انا جي يو اون ريدكسيون ديريكتومون. لاشا نتاعي قيدته بالنت كوميرسيال والفونت قيدتها بالنت كوميرسيال. تري بيان. به الوغ هذيا لا بروميير ريمارك. Alors, توا نتعدى le deuxième type de réduction. قبيل حكينا على les réductions commerciales. توا باش نحكي على les réductions financières. Alors, la réduction financière تتعطى وقتاش؟ وقت اللي نحكيو على كيفاش أنا باش نخلص. باش نحكي على المود دو بايمون. ما عندها حتى علاقة لا بكمية السلعة لا بالنوعية متاعها، لا كاليتي لا كانتيتي. دونك هنا كي نقول أنا كيفاش باش نخلص الفوندور متاعي، النجم أنا خاطر هما دون لا بلوبار دي كا les achats et les ventes يصيروا à crédit. النجم انا كي وقت الفوندور نتاعي نقول له راني انا باش نعطيك توا كونطون باش نعطيك كاش، النجم نطلب منه باش يعطيني اون ريدكسيون. اذا كان عطاني لا ريدكسيون والسبب نتاعها اني انا باش نخلصو كونطون، وقتها تسمى هذيك اون ريدكسيون فينانسيير. والريدكسيون فينانسيير نسميوها في الكونتابيليتي l'escompte de règlement. Donc l'appellation utilisée هي le terme escompte de règlement. به توا l'escompte de règlement كيفاش نحطوه في الفاتورة d'abord. Alors في الفاتورة l'escompte de règlement ديما il est calculé sur le dernier net commercial. يعني إذا كان في نفس الفاتورة عندي غابي وعندي اسكونت، راني عمري ما نبدأ بالاسكونت، ديما نبدأ بالغابي قبل. إذا كان عندي غابي وغيستورن واسكونت، نعمل غابي والغميز ومن بعد نلقى لو نت كوميرسيال 2 عليه هو أنا جو في كالكولي الاسكونت. وإذا كان في الفاتورة عندي اسكونت برك، وقتها أنا جو في لابليكي سور لو مونطون بروت. الوغ بعد ما انا نحي ليسكونت، ما تنساوش اللي احنا نخدموا توا في التخفيضات، يعني ديما الا في الفاتوره. دونك اذا كان انا نخدم توا ليسكونت ونحيها الفالور هذيك من المونطون بروت، لو مونطون كو جو في اوبتونير يتسمى لو نت فينانسيي. به الوغ توا لا ريدكسيون فينانسيير هذه اللي هي ليسكونت كيما عندنا لهنا في الاكزامبل ها باش نخدموا عليه توا. في الجورنال يتقيد ولا ما يتقيدش؟ قلنا لي ريدكسيون كوميرسيال ما نشوفوهمش في الجورنال، نقيد ديريكتومون باخر نت كوميرسيال. بالنسبه للسكونت سو ني با لا ميم شوز، راهو ليسكونت ديما يتقيد. وين تشوف كلمه اسكونت في الفاتوره اعرف راك باش تلقى كونت اسمه يا اما اسكونت اكوردي والا شارج فينانسيير لو كان انا جو سوي لو فوندور، والا تلقاه اسمه اسكونت اوبتونو والا برودوي فينانسيي اذا كان انا جو سوي لاشتور. دونك وين نلقاو كلمه اسكونت كلكو سوا فين يجي، في الفاكتور الاولى اللي هي اوردينير والا في الفاكتور دافوار اللي باش نشوفوها من بعد، راهو ديما كلمه اسكونت موجوده في الفاتوره. لا كونتر بارتي نتاعها سي لو كونت اسكونت اوبتونو والا اكوردي في الجورنال، ديما نشوفوه في الجورنال. به alors باش نخدم توا sur l'exemple هذايا. دونك يقول لي اللي لونتربريز دونك باعت ولا شريت سلعه المونطون بروت نتاعها 6 ملايين، عندها غميز، عندها اسكونت وعندها TVA. دونك comme vous remarquez لهنا j'ai commencé par la remise. قلنا ديما la réduction financière تتخدم بعد ما نعمل la réduction commerciale. به دونك باش نحي 10% من 6 ملايين باش نلقى 600 دينار. لو نت كوميرسيال اللي هو 6 ملايين الا 600 دينار باش نلقى 5 ملايين و400. على النت كوميرسيال هذاك توا انا باش نخدمك 2% اللي هي الفالور نتاع ليسكونت. دونك باش نعمل 0.02 في 5 ملايين و400 باش نلقى 108.
l'escompte كيف c'est une réduction donc elle la remise ومن بعد elle l'escompte باش نلقى ce qu'on appelle le net financier اللي هو 5,292. عن net financier توا باش نخدم الTVA. علاش؟ خاطر قلنا ديما لي تاكس يتخدموا بعد ما نحيو التخفيضات الكل والليسكونت هو تخفيض. دونك لو نت ا بايي ماتنون لا TVA ما ننساوش اللي هي بلوس دونك باش نزيدوها في الفاتوره et le net à payer va s'élever à 6,297,48. باهي alors نمشي توا للجورنال. دونك عندي acheteur وعندي vendeur. دونك هاوكم لي كونت موجودين قدامكم نوامرهم موجودين في البلان كونتابل. دونك اذا كان انا جو سوي acheteur باش نستعمل لي 4 كونت هذوما. شنو هما هاللي 4 كونت؟ باش نستعمل achat de marchandises. مادامني باش نخلص TVA c'est la TVA déductible. انا جو سوي acheteur دونك انا باش نتمتع بالليسكونت. دونك ليسكونت هذايا سي ان برودوي بالنسبه ليا. بالنسبه للاشتور راهو المونطون هذاك باش يربحوا. دونك الكونت اللي باش نستعملوه سي لو كونت اسكونت ا اوبتونو والكونت نمرو 755. وتنجموا زاده تستعملوا لو كونت 75 اللي هو برودوي فينانسيي. دونك ليسكونت اوبتونو هو سي ان سو كونت من الكونت برودوي فينانسيي. باهي ومن بعد بيان سور عندي لو مود دو بايمون. اذا كان دونك ا كريدي باش نستعمل فورنيسور ديكسبلواتاسيون. اذا كان اذا كان معناتها او كونطون باش يقول لي يا اما بالكاسه يا اما بالبنك. باهي الوغ نمشيو توا نشوفوا لي فالور نتاعنا اللي باش نقيدوهم. الوغ هايكا الفاتوره قدامكم وهذم لي مونطون. دونك باش نقيد لاشا دو مارشانديز. لاشا دو مارشانديز باش نقيدو بالنت كوميرسيال. عايشكم ميم سي في الفاتوره عندي ان نت فينانسيي اما راهو لو نت فينانسيي عمرنا ما نشوفوه في الجورنال. ديما نقيد باخر نت كوميرسيال لاشا نتاعي ولا الفونت نتاعي. انسويت هاني قيدت التيفيا 1,000,005. ليسكونت باش يتحط وحده هاكا اسكونت اوبتونو اللي هو هذا باش نقيدو لهنا 108. et le net à payer هذاك اللي موجود في الدات نتاع الفورنيسور والا اللي باش نخلصو او كونطون par la banque والا par la caisse. donc comme vous l'avez remarqué ديما ليسكونت يتقيد هاكا عنده الكونت نتاعو. اذا كان انا acheteur donc je vais créditer le compte escompte obtenu والا produit financier. باهي alors اذا كان فوندور توا باش يكون بيان سور l'écriture inverse. دونك لي كونت اللي باش نستعملهم هاو لهنا موجودين قدامكم. دونك عندي لو كونت كليون. عندي لو كونت اسكونت اكوردي اللي هو سي ان سو كونت من الكونت 65 اللي هو شارج فينانسيير. دونك تستعمل اسكونت اكوردي ولا شارج فينانسيير كيف. alors اذا كان الفونت هذه سي اون فونت دو برودوي فيني باش نستعمل 701 فونت دو برودوي فيني. وعندي لا TVA كوليكتي. دونك الاثنين موجودين في الكريدي هذوما. et les montants كيما شفنا قبيله. دونك الفونت دو برودوي فيني باش نقيدها باخر نت كوميرسيال 5400. ليسكونت اكوردي باش يتقيد وحده. التيفيا كوليكتي هيك في كونت وحدها. et le compte client باش نقيدوه بالنت ا بايي. ça veut dire هذاك هو لو مونطون اللي انا نسالو للكليون ولا اللي هو باش يعطيهولي au moment du paiement.